السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كالعادة toujours تجيكم بجديد. اليوم فضلنا باش نكونوا كما يقول لك في الصورة في هذا المحل. اليوم جبنا لكم les tête-à-tête لعشاق الذوق، les tête-à-tête هذوما les spécial تاع عرسان جدد يجوا في les chambres à coucher. قبل ما نبدا لكم الوصف تاع les tête-à-tête، واش راح نقول لكم؟ الله يرحم الشهداء. اليوم رانا le 5 juillet، درنا لكم تخفيضات هامة في محلات اثاث ثقه. نستناو اتصالاتكم ولا حضوركم يشرفونا. واش راح نقول لكم؟ بارك الله فيكم اللي راهم toujours معنا مابونيين، toujours اللي راهم كثرونا من ال j'aime، les commentaires رانا نقراهم كامل ورانا نديروهم toujours بين قوسين، رانا نتبعوا فيكم كل كبيرة وكل صغيرة. نبدا لكم les tête-à-tête هذوما اللي مخدومين بال capitonnage، فيهم plusieurs couleurs. عندك واش راح تشوف فيها بالك واحد 7 ولا 8 les couleurs من محلات اثاث ثقة بسعر كما يقول لك هايل، سعر اللي تفضلوه نتوما واللي راح تكون عندكم بمثابة كما يقول لك تخفيض من محلات اثاث ثقة. فيه deux places، ال deux places هذوما تاع عرسان، العريس والعروسه، plus une table صغيرة capitonnée مخدوم كامل. هذه القاعدة تاعو حاجة شابه D 25، حاجة ما شاء الله. درنا لكم هنا des pieds في le hêtre en bois، capitonnage تاعو تلقاه toujours plus deux couleurs، تلقاه gris وتلقاه زعما كيما نقولوا حنايا في رايح لل bleu pétrole، حاجة اللي bien finie. عندكم petite table تاع ضيق، هذا tête-à-tête تاع ضيق، حاب يقول ما بيكون عندك chambre ضيقه ما تخافش، ما يشدش، ماشي هذاك les larges يشد لك كامل البلاصة. حاجة اللي كيما يقول لك هاي ليك هاي la finition، انسان يقعد كيما يقول لك العريس مع العروسة في la chambre ديالهم، حاجة اللي يفرحوا بها. واش راح نقول لكم؟ شوفوا ال couleur هذه ونولي لكم. خوتي خواتاتي، بعد ما شفتوا les couleurs واش راح نقول لكم؟ السعر تاعو اللي راهو 3 ملايين و200، فيها مساعدة وتخفيض الشباب من محلات اثاث ثقة. راه عندكم plusieurs couleurs، اختار couleur اتصل حنا نجيبوه لك للدار، ماهوش problème. واش راح نقول لكم في الاخير؟ بارك الله فيكم، مرحبا بكم معنا في محلات اثاث ثقة. حنا رانا هنايا toujours باش نفرحوا بكم. ما عليا غير نقول لكم في الاخير تحية الجزائر والله يرحم الشهداء. سلام.